قلت لها ولا اردك. واحط لها هذا المطبق، شوفوا شلون ملزقينه، ترى جهزته لها من شهر، ها من شهر. شوفوا عدل مقلق عدل. ها تعالي هني، شوفوا تاخذه مع المطبق وعليها بالعافية واحلى اتشار. وكل ما يتم الاتشار كل ما يصير احلى، بس داخل خلاص. مثل هم زبونتي بالدعيه يا حبيبتي، هم شو اقول لكم، يعني من الهريس من الورق العنب، ما عمرها ما طلبت واحد. الله يبارك لك برزقك ويرزقك اضعاف 4 فوق. المهم انا اقول لكم السالفة، وتطلب مني الاتشار يعني حقها وحق حريم عيالها وعيالها 10 براش ولا 20.